القانون 15: الإنسان الناضج ورحلة التحرر. تريد ألمًا أقل؟ انكمش إذن وكن جزءًا من القطيع. نيتشه. تأملت كثيرًا قبل كتابة هذا القسم لأجد تعريفًا واضحًا للنضج، ولأكون صادقًا، من الصعب جدًا تعريفه بجملة واحدة أو حتى فقرة. سأحاول وصف الإنسان الناضج من كل جانب لتكون الصورة واضحة، وتعرف الطريق الذي يأخذ بيدك للنضج خطوة بخطوة. يعرف الناضج ضرورة تكوين وعي، بين قوسين قدرة شمولية على تحليل ذاته والبشر والكون، وإدراك قياس مفاهيمه على الواقع ودمجها به. يسعى الناضج بشكل مستمر للوصول إلى التوازن، الاندماج بين وعيه وإدراكه، فليس بالضرورة أن تجده بأعلى درجة من الوعي أو الإدراك، ولن تجده أيضا واعيا جدا لكن بلا إدراك، بل سيكون متزنا، ما إن يستوعب أمرا يحاول بشكل مباشر تطبيقه في واقعه وربطه به وتقييم تجاربه بشكل مستمر. يعيش الناضج على مبدأ التجربة ثم التجربة ثم التجربة، أي أنه يعرف يقينا أن النضج لن يتكون دون أن يزج نفسه في الحرب ويسير في جحيم المواقف غير المريحة. يؤلمني أني حتى سن 20 لم أكن أعرف معنى تجربة ذاتية، وكأن هذا المصطلح غريب علي، وللأسف هو المصطلح الأول الذي يجب على الأبوين تنشئة الطفل عليه. ادرس نفسك بتقييم تجربتك واتصل بمشاعرك لتعرف نفسك. لو قرأت مثل هذه الجمل سابقا لوجدتها كاللغز، ولكن للتبسيط إليك الأمثلة التالية. مثال: تجربتي في العاطفة أني سريع الاندفاع بالشعور من الأشهر الأولى، وأصبح متعلقا، وما إن تقبل بي الفتاة أشعر بفقدان اكتراثي بها وأريد تجربة جديدة. هنا عرف الشاب عن نفسه أنه يندفع بمشاعره ويعاني تعلقا، ويتصرف بسلوكيات فيها حب مبالغ فيها منذ البداية، ومن ثم عليه معرفة معنى هذه السلوكيات ليفهم نفسه وعقله وعقده لكي يتغير. مثال: تجربتي أني كلما أكلت الطعام بالقرب من وقت النوم أنام بلا راحة وأكره اللحظة التي أكلت فيها. تجربته أعطته نتيجة ضرورة أن يفهم جسده، ورسالة الجسد أنه يجب ألا يأكل ل4 ساعات قبل النوم، وأن تكون الوجبة خفيفة لكي ينام براحة. إن لم يتصل بتجربته ستجده يعيد الكرة مرة تلو الأخرى بلا إدراك للعواقب والضرر الناجم عما يفعل. المبدأ الذي يجب أن يصنعه بعد التجربة أنه شخص لا يتناسب معه الأكل في الليل. هنا هو عرف نفسه. الناضج لا يهمل باب من أبواب حياته على حساب باب آخر، فلا يركز على العمل والمادة في تطوير ذاته وينسى العلاقات، أو يركز على العلاقات ويهمل الذات، لأنه مدرك أن العقل عندما يريد تأخيره عن النضج أو الوقوف بطريقه سيضرب في الباب الأكثر خللاً والذي يملك فيه الشخص هشاشة ليطيح به. يحافظ الناضج على التطور العمودي المستمر لأنه يعرف أهميته في خلق صلابة عقلية من خلال التكيف على ظروف جديدة، ولا ينسى التطور الأفقي لكي يستمر في التقدم في البوابات التي أحدث فيها إنجازاً. الصلابة النفسية والعاطفية هي معايير قياسية ثابتة في حياة الناضج، فهو يراقب الأمور التي تجعله يتوتر أو يهتز أو يفقد توازنه أو ينفعل أو يخاف، وبدل أن يحاول فقط تخطي الموقف يتساءل في أبعاده وسر انهياره،
بل ويختار أن يخوض متعمدا تجارب مماثلة ليكون الصلابة في هذا المجال. فلو وجد نفسه متوترا بين الغرباء ومن ثم درس الظاهرة واستوعب أنها جزء من شخصيته التجنبية، سيأخذ قراراً بأن يلزم نفسه بلقاءات مع غرباء بشكل أسبوعي ليحطم مخاوفه بعد تكوين وعي مسبق عن تفاهتها. حين يتعرض لانهيار نفسي لا يلجأ إلى آليات الهروب من مشاعره وواقعه، فلا ينام بإفراط ولا يأكل بشراسة ولا ينغمس في العالم الافتراضي ولا يدخل في شلل للتحليل. يحافظ على انضباطه في عاداته الأساسية الرباعيات ويكون في وضع الخطر بتفاعل مع الواقع. يعيش في بحث عما يثير شغفه، ويعرف أن لكل إنسان أكثر من نداء روح خاص به. هو واقعي حد النخاع، ولا يتوقع دائما أن شغفه سيكون ذاته عمله، لكنه يحاول المحافظة على ممارسة كل ما يثير شغفه في حياته. يعرف أهمية الإتقان الاحترافي ويسعى للوصول إليه. يقدر بشدة دور المرشد الخاص في حياته، وتجده يحرص على وجوده بشكل شبه أسبوعي، سواء كان على شكل محلل أو معالج أو موجه أو صاحب خبرة. ويقدر قيمة وقت معلمه. طاقة الناضج حرارية، تجده دائما يقظا بتركيز عال، لا يعرف مدخل الكسل والتسويف، ولا يضيع وقته في إنجاز زائف أو مثالية بتخطيط مبالغ فيه. لا يتنافس مع أحد سوى ذاته، ويملك ثقة عالية بقدراته قد تجعل غير الواعين يصنفونه بالمغرور. لكن هل يا ترى تتوقع من شخص أن يكترث بكيف يتم تصنيفه؟ لا يعرف طعم التبرير، لأنه يعرف أن كل تبرير ضعف، وأن مصدر التبرير هو حاجة إلى التقبل أو قيمة واعية للآخرين، فلا تجده يشرح نفسه كثيرا. لا يملك صورة أمام الآخر ولا صورة أمام ذاته، سوى كونه قيمة وعظيما أمام ذاته مهما حصل أو بدر منه أو تعرض له. يميل إلى النظرة العميقة ذات الطابع الروحاني غير المفهوم، ويعرف أن التساؤل في كل ما ورثه ضرورة لا بد منها، ولا يخاف من قراءة ما يخالف معتقداته، ولا يصنف نفسه تحت طائفة، لأنه يملك مفاهيم خاصة به ولو انتمى للمعتقد الديني نفسه الذي تنتمي إليه. لا يكذب على نفسه، ويحاول دراسة نفسه على مستوى الأفكار والمشاعر والسلوكيات بلا تهوين أو تقاعس. يركز على إسقاطاته ويعرف أنها تكشف جزءا من ذاته المزيفة. يسقط التصورات المسبقة عن الواقع ويعيش تجربته كما هي. حذر جدا من أن يعيش بأي صورة من صور الازدواجية، فإن قال شيئا سيلتزم به، وإن آمن بفكرة سيعيشها. يعرف أن العقل عدو للإنسان، ولهذا لا يسمح لمخاوفه بأن تأتي له، بل هو يستبقها ويركض نحوها كالأسد الجائع ليفترس كل ما تحمله من أباطيل، فهو يعرف أن الحقيقة توجد خلف باب مخاوفه. ملاحظة تاريخية: في الأساطير اليونانية كان التنين هو الحارس للذهب في كهفه، وهذه رمزية مهمة، فالتنين يمثل كل المخاوف التي لطالما كنت تهرب منها، متناسيا أن الذهب يحيط بها. أوليس الأمر موجعا أن تعيش في هرب مما أنت بحاجة إليه؟ يعيش حرفيا الحكمة القائلة: سيرون ندوبك تشوها، وحدك تعلم أنها تاريخك. فهو يحترم آلامه ويعرف أنه من رحم المعاناة صنعت شخصيته. ينضبط في عاداته اليومية، فيضع نظام النوم كأولوية مهما يكن،
ومن ثم التغذية والتعامل مع الرغبة الجنسية وحماية نفسه من التشتت في العالم الافتراضي. يعرف أهمية الحفاظ على خزان الدوبامين وطاقة اليقظة للإنتاج. تجده دائما يملك جدولا ليومه بالكامل بالأولويات، وحين تريد مقابلته سيحدد لك الخانة الفارغة بجدوله بوقت دقيق. أهدافه المصغرة لفترة 6 أسابيع على الأقل دائما نصب عينيه، وتكون مرشدا له في طريقه لأهدافه طويلة الأمد التي حددها مسبقا. يتشكل دائما على الواقع ولا يتمسك بطريقة معينة في التعامل مع يومه، فإن حرم اليوم من التمرين بسبب إغلاق النادي سيجد طريقة أخرى للحصول على التمرين ذاته، أو يبدله بنشاط لا يقل أهمية بشكل فوري. مشاعره قيمة، ويعرف أن كبت الشعور آفة لا يسمح لها بأن تنهش في لحمه. يعرف الرابطة الوثيقة بين مشاعره وحالته النفسية وجسده، فلا يعامل أي مرض جسدي كمرض عضوي فقط، بل ينظر بشكل شمولي إلى طبيعة حياته هذه الفترة ليعرف إن كانت هناك مصادر أخرى ساهمت في تكوين المرض. يختار دائما حياة الجهد والشقاء لأنها مصدر التجارب والضغط الإيجابي على العقل. يعرف أن قيمة صناعة الشخصية تفوق أي قيمة أخرى. يمقت الخضوع ويبحث عن المواجهات ويتجنب المعارك مع الضعفاء، فمن يجعله عدوا يعطيه قيمة. ضبط عال لانفعالاته الشعورية، فلا يتصرف بناء على خوف أو غضب أو توتر أو إحباط أو انكسار، بل ينتظر ليصفي ذهنه ويعرف انتقاء ردة الفعل المناسبة. لا يعرف معنى كلمة تبرير، لا يكترث بالحديث عن البشر أو سلبياتهم أو تشويه سمعتهم، فهو يعرف أن العقول الصغيرة هي التي تتحدث بالبشر. مستقل بذاته منذ عمر صغير، يبحث عن مكانه الخاص ويعتمد كليا على ذاته، ويحاول إتقان كل الحرف التي تجعله مستقلا، ويرفض الاعتمادية بكل صورها. فقد يختار السكن باستقلالية رغم أن بيت أسرته فيه موظفون للنظافة والطبخ. قد يبدو الأمر غير منطقي للشخص غير الناضج، وقد يتساءل بعضكم وهو يقرأ: لماذا يفعل أي شخص مثل هذا الشيء؟ كلما اعتمدت على ذاتك بكل التفاصيل وابتعدت عن بيئتك التي نشأت فيها، عرفت نفسك وتمكنت من تكوين مهارات في خدمة نفسك، وكنت قادرا على بناء روابط واستقبال الناس في مكانك المستقل. صحته أولوية، بل يتعمق بدراسة كيف يقي نفسه، وهذا جعله يملك خلفية بالطب، يستطيع أن يرى أبعد من أنفه وببعد نظر، ويتجرد من الأنانية في تعاملاته، فلا يرى العالم دائما بعين كيف يا ترى سأستفيد وأنتفع فقط. يستثمر بالعلاقات الحقيقية والبشر، ويعرف أنهم سر لتغذية الروح في ظل لعنة ارتفاع الوعي التي تحمل طعما من اليأس أحيانا، والبؤس من ملاحظة التخلف البشري. التلقائية في سلوكه وتعبيراته، التقبل العالي لذاته بنواقصها، الخصوصية العالية والغموض، عدم التأثر بقوى الأدلجة الاجتماعية. يعرف بعمق من هو وماذا يريد وأين يتوجه. لا يكترث بالحكم على الآخر أو التدخل في حياته بأي شكل كان. قدرة مخيفة على السيطرة على ملذاته مع إشباع حاجاته الأساسية بطرق صحية علمية. يعبر عن غضبه بطريقة صحية، يعرف كيف يعيش اللحظة. إن خرج مع أصدقائه يحاول الانغماس بما يفعلون وبالحوار واللعب، وينفصل عن أفكاره وهمومه بوضوح. هل تتذكر صديقا لك حين تراه معك يكون في تفاعل كامل بكل شيء، ولا يقترب من هاتفه
ولا ينفصل بأفكاره. في عالم العاطفة يملك قواعده الخاصة التي بنيت من تجربته، يكون جذابا مطاردا بسبب تفرده ونظرته إلى نفسه كقيمة وحدوده الشخصية. يعرف كيف يدير الحوار، وكيف يتعارف، وكيف يبني الرابطة، ومتى ينهي العلاقة. احتواء الشريك أمر بديهي بالنسبة له. اجتماعيا يعرف أن الجدل عقيم، ويملك فن الإنصات بفضول تعاطفي مع الجميع. هو يعرف كيف يتصرف ويكون قائدا، ولو لم يكن اجتماعيا بطبعه. يعرف كيف يضع حدوده، وكيف يقول لا، ويكون مهابا أينما ذهب. حينما يتجه لتطوير نفسه لا يدور في السطح، بل يغوص في الأعماق، ويسأل الأسئلة الصعبة التي تحطم الهوية الذاتية المزيفة التي بناها هذا العالم له. ويعرف أن تطوير الذات يعتمد على التطبيق ثم التطبيق ثم التطبيق، فلا يقرأ 100 كتاب بلا جدوى، بل ينتقي موجها واحدا يثق به ويبتلع محتواه في 4 أشهر مع انحياز للتطبيق الدائم. يملك أساسيات التعامل مع المادة، فهو لا يعاني عقدة العطاء كمصدر للقيمة أو الحصول على التقبل، ولا يعاني عقدة المادة أو يخاف فقدانها. يعرف أن الأمان يكمن في ذاته وليس بالمادة، ولا يسقط بحاجة مادية عند أحد. كيف يتحرر الإنسان؟ على الإنسان أولاً أن يشبع احتياجاته الأساسية قبل أن يكون قادراً على التحرر منها. وتذكر أنه لا يوجد طريق مختصر، وكل الطرق المختصرة قد تؤذي ولا تنفع. عالم النفس ماسلو طرح الاحتياجات بأسلوب مميز، وسأتطرق لبعضها، علماً بأنني لا أتفق مع بعض النقاط التي ارتبطت بنظرية ماسلو، لكنها تحمل من القيمة ما يهم ربطه في قوانين التحرر من صراعك النفسي. المرحلة الأولى: الحاجات الجسدية، بين قوسين الغذاء والجنس. لا يمكن للإنسان أن يتحكم بغريزة الطعام إن كان جائعا، لكن إن توفر له يمكن له تهذيب غريزته بسهولة، وهذا الأمر الذي لا يدركه الأغلب عن الجنس. فمجتمعنا يبنى على مبدأ الكبت الجنسي الذي يخلق جوعا جنسيا، وهذا ما يخلق تشوهات عقدة الجنس منذ الطفولة. إن منعت الإنسان عن حاجة أصيلة في الطبيعة البشرية سيجد طرقا أخرى غير سوية للحصول عليها، ولو أدرك المجتمع هذا الأمر البسيط لحلت الكثير من كوارث الاغتصاب والتحرش والتشوه الغريزي التي تحدث في بيئتنا. ونظرا إلى عدم تنظيم الحاجة الجنسية في العالم الغربي أيضا، وانتشار الأفلام الإباحية، فهذا أيضا أثر فيهم. المرحلة الثانية: حاجات الأمان، بين قوسين أسري واقتصادي وعاطفي ووظيفي. أسري وعاطفي بلا تعنيف أو تحرش أو إساءات. وللأسف تمارس لدينا جميع أنواع الإساءات بالطفولة بصورة طبيعية. فاليوم لو ضرب طفل أو تم الصراخ عليه أو إهانته بمكان عام، ربما لن يحرك أي شخص ساكنا، وكأن هذه الجريمة التي تكون صدمة نفسية أمر طبيعي. المرحلة الثالثة: الحب والتقبل الاجتماعي من صداقة أو عاطفة. أن يشعر بالتقبل من أسرته ومجتمعه، وأن يبني رابطة من اعتناء واحتواء ومشاركة ودعم ومواقف حب، حيث يحرمك الإهمال العاطفي أو النبذ الاجتماعي من هذه الاحتياجات. وعندما لا يشعر الإنسان بالانتماء من طفولته لأقرب الناس من أسرة أو مجتمع، سيتكون التجوف العاطفي، وسيؤثر هذا في صناعة شخصيته. أن يتم تأسيس الطفل
ببناء الروابط الاجتماعية الأسرية والعاطفية أمر لا بد منه، إلا أني لا أذكر درسا واحدا في مدرستي إلى نهاية السنوات الأكاديمية عن أسس هذه الأمور، بل كانوا يفضلون تعليم الجيولوجيا وأنواع الصخور، وكانت رغبتي الأولى حينها دراسة الطب. مفارقة عجيبة تحمل من الغباء البشري ما لن تسعني كتب كثيرة لتغطيته. إحدى الأمنيات الأساسية أن يدور الزمن لأعود طفلا وأكون أنا من صنع المنهج التعليمي لنفسي، لكنت أفوق ما وصلته اليوم مئات المرات. فسنوات التعليم الأكاديمي التي خضتها كانت تجسيدا حقيقيا للتفاهة واللامعنى، ولم يكن ذو قيمة حقيقية سوى 10% منها. من لم يؤسس على بناء رابطة أسرية لن يعرف بناء رابطة مع صديق أو حبيب. أتعلمون يا أصدقاء أن حتى مصطلح بناء رابطة لم أكن أعرف ما المقصود به، فكنت أعتقد أني أعرف كيف أبني روابط، إلى أن بدأت بمراجعة حياتي من شتى جوانبها، واستوعبت أن اعتقادي خاطئ، مبني على طريق غير سوية في بناء الرابطة تشربتها من طفولتي في الأسرة. للتوضيح، قد تكون شخصا يحب أخاه لكنك لا تملك رابطة معه. الرابطة هي كالحبل الذي يجب العمل على بناء بينكما بمجهود متبادل. عناصر بناء الرابطة: التمسك، الاحتواء وقت المشكلة، والحوار البناء خلالها يعتبر أساساً لا يمكن بناء أي رابطة دونه. يقوم على توضيحك لما يعجبك وما يؤذيك، وأن تجد تفهماً واحتراماً لحدودك من قبل الآخر. الدعم المادي والمعنوي، والتوفر الوقتي، والسؤال المتواصل، والاعتناء. لا تصنفه ولا تحكم عليه، وتتقبله كما هو، وتناقش ما لا يعجبك من عاداته إن كانت تؤثر عليك. الأخوان اللذان بنيا رابطة تجد تعبيرهما عن مشاعرهما عاليا، ووجودهما حين الشدة تلقائي، والأمان المتبادل منقطع النظير. فهل يا ترى نشأت في بيئة أسستك لبناء رابطة، أو أنك مثل حالتي أول مرة تدرك هذا المفهوم هنا؟ أذكر صديقا كنت أحبه بشدة قالها لي بصراحة: يوسف، أنت لست صديق موقف. وكان وقع أثرها يقطعني من الداخل، لكنها الحقيقة، لأني لم أكن أعرف معنى الرابطة. المرحلة الرابعة: الحاجة إلى التقدير، الاستحقاق، والثقة بالنفس. لكي يملك الإنسان قيمة ويستشعرها في ذاته، عليه أن يمر بمواقف يثبت لنفسه فيها أنه مستحق ولا يتنازل أو يرضى بالقليل، وأن يعامل نفسه كملك، ووقته كذهب، وحضوره كإضافة. يصنع الاستحقاق بالمواقف، وهو ليس رقما ثابتا عند الجميع، ففي اليوم نفسه قد يتراوح استحقاقي حسب ردات فعلي بالمواقف بين أكثر من رقم. فربما لم أنضبط في يومي هذا بالنوم، هذا سيؤثر على شعوري، وأكون بهذا الموقف حققت 6/10، ولكن في مواجهتي مع زميلي كنت صارما، وهذا يعد 10/10، ولكن تنازلت حين تمادت شركتي، فهذا 5/10، فالمحصلة هي ربما 7/10. بين هذه المواقف هنا فقط أحاول أن أريك تصورا في عقلك عن طبيعة الاستحقاق، ولكن من كثرة ممارسة عادات ترفع القيمة ستجد الاستحقاق نسبيا مرتفعا عند شخص ونسبيا منخفضا عند آخر، نظرا إلى أن عاداتنا تعاد بشكل تلقائي وليس من السهل تغييرها.
فمن يتنازل اليوم مع شريكته من المتوقع أن يتنازل غدا أيضا، وهكذا. يلاحظ أن البعض يملكون استحقاقا اجتماعيا لكن ليس عاطفيا، فهو صاحب حدود شخصية ومواجهة في معترك المجتمع، لكن مع شريكته تجده سلبيا ولا يعرف كيف يضع حدودا، أو مع أسرته يتم التمادي عليه ويصنف بأن التمادي هنا مسموح لأنهم أسرته. أن تكون استحقاقا هو أمر ضروري لا يمكن العيش دونه. أحد علماء النفس الذي أبدع في ذكر أعمدة رئيسية في بناء الاستحقاق هو ناثانيال براندون، وكانت كالتالي، حيث استخدم كلمة ممارسة أو تطبيق قبل كل عمود ليؤكد أن الاستحقاق لا يبنى إلا بالمواقف التراكمية. ممارسة الحياة بوعي. تحدثنا في القانون الأول بالتفصيل عن كيفية صناعة الوعي والإدراك. الحياة بوعي هي حياة تحمل تقييما مستمرا لما تعيشه ورؤية ثلاثية الأبعاد لأين أنت ذاهب، كأنك ترى نفسك عن بعد وتكون متجردا من تفكيرك عن هذا اليوم، وقادرا على خلق طريق لذاتك لسنوات قادمة، وحتى الانفصال عن انفعالاتك ومشكلاتك الحالية ومشاهدتها من أعالي الجبال كما هي بلا مبالغة. ممارسة التقبل للذات. في كل موقف سنكون في صراع بين ما نتمنى أن نكون وما نحن عليه اليوم. التقبل للذات هو السلاح الذي يمدنا بقوة التغيير، لأننا سننطلق من واقعنا ونعترف بنواقصنا. ممارسة المسؤولية الذاتية. المسؤول عن نفسه يجد نفسه مطالبا بمراجعة بوابات حياته الثلاث وفهم نقاط الخلل لإصلاحها والعمل على تطويرها بشكل ممنهج. يعرف تقدير من يستحق الدخول في دائرته ومن لا يستحق، متى ينهي رابطة ومتى يعيد تشكيلها لتسطح أو تكون أعمق. ممارسة الصرامة. يواجه بمشاعره ولا يخاف ردات فعل الآخر، ولا يكترث بمراعاة أي إنسان إن كان على حساب نفسه. ممارسة الحياة بهدف. لا يعيش بطريقة عشوائية، ففي كل جانب من حياته تجد استراتيجية وخطة للوصول إلى مكان ما، لذلك تجده ينظم وقته ويراجع عاداته ويعيش وفق جدول ويعرف قيمة الانضباط. ممارسة الحياة بصدق. يتصل بشعوره بعد التجربة ولا يهمل ما تمليه عليه تجاربه، وهذا ما جعله يعيش صادقا مع ذاته بلا ازدواجية. المرحلة الخامسة، الحاجات المعرفية بين قوسين الفكر الذاتي والإبداع والفضول والمعنى. الطبيب النفسي فيكتور فرانكلين الذي احتجز في سجون هتلر في الحرب العالمية الثانية وقاس الأمرين في وجوده في أحد أسوأ الظروف التي قد يعيشها إنسان، أسس منهجا علاجيا أسماه العلاج بالمعنى، لأنه أدرك حينها أن ما يمد الإنسان بقوة حقيقية ليكمل في الحياة في وجه القلق والاكتئاب والخوف والهلع هو المعنى، ليس العقار الدوائي. سأشارك ببعض أقواله التي لامستني ولها صلة وثيقة بالقوانين التي تحدثنا عنها في الكتاب، وتخليدا لذكرى إنسان صنع عمله من التجربة القاسية التي مر بها. ولا أؤمن شخصيا بأي إنسان يتحدث عن العلوم الإنسانية من دون تجربة واقعية. الاقتباس الأول: قد تتحقق أسوأ مخاوفنا لو بالغنا في الخوف من شيء ما. من يمنح النور يجب أن يحتمل الاحتراق.
عش كما لو كنت تعيش مرة ثانية، وكما لو كنت قد تصرفت بشكل خاطئ في المرة الأولى. الناس اليوم لديهم أكثر من أي وقت مضى وسائل للعيش، ولكن لا معنى للعيش. حاجة الإنسان إلى فهم ذاته والبشر والوجود يجب ألا تهمل. المرحلة السادسة، الحاجة إلى تحقيق الذات، هي باختصار أن يصبح الإنسان ناضجاً، وهذا القانون يتحدث بالتفصيل عن كيف تحقق ذاتك. المرحلة السابعة، التجرد من الذات والارتقاء عليها. أضاف ماسلو هذا الاحتياج قبل وفاته بفترة قصيرة، وقد لا تذكره بعض المراجع. أعرف هنا أنه أدرك ما أدركته في نظريتي في العلاج الواقعي، بكون تحقيق الذات من خلال جميع المراحل السابقة ما هو إلا إعداد لتجاوزها والارتقاء عليها والتحرر منها. فبعد إشباع كل ما يخص الاحتياجات المذكورة، أنت ستصل إلى مرحلة يجب فيها أن تتجرد من كل هذا وتسقط الهوية التي بناها لك هذا العالم، وترى نفسك كجزء من مسرحية عدمية كان جل الهدف منها أن تصل إلى هذه المرحلة. فيها تكون في سلام تام، وكأنك أنهيت الرحلة الحقيقية في هذه الأرض وتحررت منها. يعرف هذا المفهوم بالزهد، وهنا تفقد التعلق بالأرض والخوف من الموت وترى ما لا يرى. الطريقة التي تبلورت فيها المفاهيم في الوطن العربي ستجعل الطريق وعرا جدا للوصول إلى مرحلة كهذه، ولا أدعي أني وصلت إليها على مستوى الوعي والإدراك بشكل كامل، لكنني بدأت في تذوق رحيقها ولو كنت في بداية الطريق. هذا الاحتياج ليرى الإنسان الكون بصورة تفوق نظرته الأنانية القاصرة ومفاهيمه الموروثة، بل بتأمل عميق لما هو أسمى. لن يكون الإنسان قادرا على التحرر من احتياجاته ما لم يشبعها لنفسه أولا. لهذا عندما أرى شخصا يدعي أنه متجرد من الجنس وهو لم يشبع حاجته، أعرف أنه يعيش في كذب على ذاته، أو أنه لا يحتاج إلى الروابط ليصل إلى ذاته. أعرف أنه يملك قصورا في الوعي ولا يدرك قيمة الروابط بسبب احتجازه بوعي مرتفع. أصدق ما قيل في النضج. ستصل إلى النضج الذي يجعلك ترفض التورط بعلاقة مؤقتة أو صداقة باردة أو جدال أحمق أو التعلق بالزائفين. دوستويفسكي. الناضج لا يجادل، لا يرضى بأنصاف الأصدقاء أو الأحباب، لا يتعلق لأنه مكتف بذاته، لا يستثمر بالمؤقت. من الصعب على الفرد المنعزل حل مشكلاته، لأن عدم النضج أصبح شيء طبيعي بالنسبة له. إيمانويل كانت. الاختلاط وأن تزج بنفسك بين البشر هو ما سيعبد لك طريقا للنضج، لكنك لن تعرف نفسك وعقدك ونواقصك إلا من خلال مواقفك معهم. لا تكلمني عن النضج وأنت تحتمي بحكمة الورق ومنطق الكلمات. اخرج قليلا إلى ساحة حب، إلى حلبة وجع، إلى ميدان غيرة، إلى مضمار دمع، إلى صعيد عتب، إلى بقعة غياب، إلى حيز صمت، إلى نطاق فقد، وإلى مكان قنوط حتى ولو كان ضيقا. إلهام المجيد. النضج لا يصنع إلا من خلال التجربة والألم والمعاناة. من علامات النضج أن الكلمات الجميلة لم تعد تؤثر بك أو تبهرك أو تشعرك بالحب، فقط وحدها المواقف والأفعال هي من تقوم بذلك. جبران خليل. الناضج لا يرى سوى الأفعال. اذهب دائما مع الخيار
الذي يخيفك أكثر، لأنه هو الذي سيساعدك على النضج. كارولين ميس. يرى الناضج الخوف بوابة وإشارة للطريق الحقيقي. هذا هو الأمر المرعب في النضج، أن تستطيع التخلي بسهولة. لين غرهام. يعرف متى يتمسك ومتى يستحق التمسك ومتى يتخلى، لأنه يملك دائما القدرة الكاملة على التخلي ولا يعيش في حاجة، وهذا ما يجعله جذابا. النضج مؤلم، التغيير مؤلم، لكن لا شيء مؤلم كالبقاء عالقا في مكان لا تنتمي إليه. ماندي هال. يرفض الناضج العيش في المكان ذاته بالعادات نفسها، ويتقبل بصدر رحب الثمن المدفوع ليصل إلى ما يمثل حقيقته. التجربة الشخصية. كان النضج بالنسبة لي مفهوما أقرأ عنه، ولكن لا أعرف كيف أقيسه أو أعرفه، وهنا بذلت قصارى جهدي لأعطي تعريفا بسيطا يمكن أن يقاس لكي يكون منارة لك في الطريق الأقل ارتيادا. عرفت أني نضجت على مستوى الذات لأني أملك اليوم معرفة بنفسي وحقيقتها بنسبة جيدة. أعرف حدودي وكيف أضعها. خلقت نمط حياة يمثلني ويتحدى قدراتي دائما. راجعت عاداتي وبنيت انضباطا بها. تساءلت في معتقداتي وعرفت ما يمثلني وما كان مجرد وهم. لم أتشبث بالكذب على ذاتي ولو كان الأمر مؤلما. عرفت أني نضجت على مستوى العلاقات، فلم أعد أقبل بما لا يضيف لي قيمة، ولا أفكر ثانية بالقرب ممن لا يراني قيمة. بدأت أفقد اكتراثي بكيف أرى، وزاد تركيزي على كيف أرى ذاتي. فهمت أن المجتمع مجرد هلوسة ضخمة لا تمت للحقيقة بصلة، وعرفت كيف أختار أن أعامل نفسي كسيد لعالمي. اخترت بناء علاقة عاطفية ناضجة مع إنسانة أراها التعريف الحقيقي للجمال والحب الحقيقي. اخترت أصدقاء يقفون معي في الشدة والمحنة ويدافعون عني ولو وقف العالم بأسره ضدي. هم من آمن بي حين كنت لا أملك شيئا سوى فكرة. أعددت تشكيل الحدود مع أسرتي، وعرفت أن لا أسرة تعلو على أسرة الروح، ولا أحمل قدسية لأحد. فهمت صدمات الطفولة والعقد التي نجمت عنها، وعملت بمثابرة على حلها. عرفت أني نضجت على مستوى العمل والإنجاز لأني اخترت طريقا متفردا خاصا بي وحدي. خلقت منهجا من التجربة، ورفضت المناهج التقليدية التي لا تصنع المحلل الواقعي. أرى أن أغلب من يتحدث باسم علم النفس الحديث لا يعرفون ما يتحدثون عنه، فهم قد يرددون النضج يأتي من الألم لأنهم قاموا بقراءة هذه الكلمات في كتاب، لكن لا يملكون تجربة للقياس، وربما لا يعرفون كيفية القياس. أرى أن الطب النفسي يحمل من الأباطيل المقدسة ما يفوق تصور جميع من يقرأ هذه الكلمات. صنعت عملي الخاص بجهد واستراتيجية، وصرت أملك إنجازا ذاتيا، وشهادتي التي أفخر بها ليست تلك التي منحت لي من كلية الطب بالرداء الأحمر الذي يرمز للمركز الأول، بل هي شهادة كل مريض قابلني بيوم، وكتبي التي بين أيديكم، ودوراتي بين البلدان، وكل إنسان وجد قيمة مضافة من كلمة ذكرتها. عرفت أني نضجت على مستوى المادة لأني لا أخاف من فقدها، وأملك حرية في التحكم بها بدل أن تتحكم بي، وأستثمرها في عملي لأنتج المزيد، وفي التجارب التي تكسبني خبرات،
وفي المتعة الذاتية، وهي بالنسبة لي الوجود في ربوع الطبيعة ورؤية من أحب سعداء باحتواء المادي لهم. القانون: النضج هو الطريق الذي يجب أن تختاره لكي تعد نفسك للحياة. لن يختار هذا الطريق إلا القليل ممن أدرك أن لا قيمة للحياة من دونه. يحتاج إلى مجهود في كل أبوابك كإنسان، ولا يمكن أن تهمل بابا على حساب آخر. التجربة الذاتية والقرار والألم عناوين لكتاب النضج والإيمان بالذات، مفتاح لتخوض في هذا الطريق. أن تحقق احتياجاتك الأساسية واجب لتنضج، وإن عرفت حينها كيف تتجرد منها فلن تضطر إلى أن تعيش حياة أخرى. كن ناضجا أو مت وأنت في محاولة أن تكون. الخاتمة: أعرف أن الكتاب كان ثقيلا ومليئا بأمور لم تضعها سابقا نصب عينيك. ربما في هذه اللحظة وأنت تقرأ الخاتمة تشعر بمقاومة عقلية مريرة، بتشكيك منطقي في كل ما كتب وخوف من تطبيقه. لا تناقش عقلك، ولا أريدك أن تقتنع بما كتب قبل أن تخوض تجربتك الذاتية وتتصل بمشاعرك وتعرف إن كان هذا الكتاب قادر على زلزلة عالمك بأكمله أو لا جدوى منه. إن لم تجد فيه قيمة مضافة فهذا لأنك لم تمر بالتجارب الكافية لجعلك واعيا لأبعاد ما كتب. لا بأس بهذا. ضع الكتاب على الرف وعد له بعد سنة، وقم بهذا كل سنة، ويوما ما ستصل إلى النضج الكافي الذي يجعلك تبصر سبب ثقتي بكونه زلزالا لعالم أي إنسان مهما كان نضجه. شخصيا قاسيت الأمرين لتكوين الوعي والإدراك، وأعرف اليوم أنه وثيق الاتصال بالمعاناة والألم والتجربة. عشت حياتي برسم صورة زائفة أمام ذاتي، وبالتشكل على صور متعددة أمام الآخر، ولم أدرك تفاهة هذا الأمر إلا حين وقعت في شباك الاكتئاب. لم أعرف أن حياتنا تنقسم إلى أبواب، وكل باب يؤثر ويتأثر بالآخر بطريقة مخيفة، كالشبكة المعقدة المتصلة ببعضها بعضا. عرفت أنه لا يمكن التهاون في أي باب، وإلا سيكون دار الهلاك. حين تكونت لدي الصلابة النفسية والعاطفية، صار الأمر الذي يشغلني أياما لا يأخذ مني سوى دقائق، وصرت سريع التشكل على أي واقع وأي ظرف. بسرعة أستطيع استخدام آلية الفصل بالرجوع للواقع والتعامل مع الأمر بدل الانغماس في التفكير والتذمر والحزن. في الصراع العاطفي فهمت سبب وجود التعلق الذي يسكنني، وعرفت التفرقة بين الشخص المتحايل والحقيقي، وأن الجاذبية مهارة مكتسبة اجتماعيا. حطمت التجنبية وصرت اجتماعيا بأسلوبي الخاص، وليس كما يتم الترويج لمفهوم الاجتماعي. صرت أرى العالم مسرحا للتجارب بلا أخذ أي أمر بشكل شخصي، مسرحا أتعلم منه وأتطور من خلاله، وأرى نفسي من بعيد كشخص منفصل يمر بهذه التجارب ويصقل من خلالها. راجعت كل ما لقنني إياه أبي وأمي، ووجدت الكثير من الخلل المتجذر في انخفاض وعيهم آنذاك. فهمت كمية التشوهات التي تحدثها صدمات الطفولة، وكيف أن التنشئة في الصغر كالنقش على الحجر، وأن لها الأثر الأكبر في تكوين الشخصية والاضطرابات، أثر يفوق الجينات بمراحل. بدأت البحث في مخاوفي، وفهمت كيف أنها تتمحور على أمور
ترتبط بصورتي وبالهوية التي تبنيتها في العالم. عانيت من أمراض جسدية مزمنة، وللعامل النفسي كان دور فعال في خلقها والمحافظة عليها، ويا ليتني كنت أعرف هذا، لجنبت ذاتي سنوات من المعاناة الكاذبة. لجأت إلى التنمية البشرية لأجد فيها القليل من الصالح والكثير من الطالح. كمية الأمور غير المنطقية التي لم تقنعني كثيرة، وفهمت اليوم السر. ما زلت أحاول أن أنضج في كل يوم يمر، وأحاول أن آخذ بيدكم في الطريق ذاته، لأنه جنبني الكثير من الآهات والقلق والتوتر والانفعال.